12 عام، وبعضهم متت ما يصدقون. 12 عام وبعد ما قادر اقنعها. لا لا، ما قاعد. كل عام اللي يمر ترجع الذكرى وياك، وابني بذكرياتك كلها طالعها وعاين صورتك، بس كلمة المرحوم تاخذ روحي من عالصورة. باوعها وعاين صورتك، بس كلمة المرحوم تاخذ روحي من الصورة. باوعها بود الله يحفظك ونقول عليك يا عم الله يرحمك قوة جارك، بود الله يرحمك بود الله يحفظك كون اقول عليك يا عم الله يرحمك قوة جارحها. وجر دمعة عيون سيف من قراب، رغم كل الجلاد عليك وقعها، ومدمودة مع حسها تطيح من العين، صخرة من الجبل اللي قاعد دافعها. أبد مو دمعة حسها تطيح من العين، صخرة من الجبل اللي قاعد دافعها. هواي تلومني، هواي تلومنا عن وصفك مقصرين، واكيد لحبتك نعرف دوافعها. هواي تلومنا من وصفك مقصرين، واكيد لحبتك نعرف دوافعها. ونعم، واحنا وشعرنا نحس بالتقصير، وقصايدنا مثل نتعب مصابعها، رغم ما طالعه من قلب دايب بيك، وكانها من القلب سباح شالعها. شلون تريد اوصف شخص رب انطاه صفاته من 12 معصوم منبعها، وكرم جد الحسن وطباع جد حسين، بقصيده شلون وحده تريد نجمعها؟ شلون تريد اوصف شخص رب انطاه صفات من 12 معصوم منبعها، وكرم جد الحسن وطباع جد حسين، بقصيدة شلون وحدة تريد نجمعها؟ الشعر مثل الضوء وفوق الضوء تخليه، الشعر مثل الضوء وفوق الضوء تخليه، ما يوضح الحقيقة بحسب طابعها. واكيد الشعر ما يوصف صفات البيك، ولا يرفع الرب الكون رافعها. القصيدة توصفك كل حرف ما مكتوب منها، ولا وصل شاعر مطلعها. القصيدة الكاملة بوصفك يا ابو ابراهيم، لا مني ولا من غير سامعها. احسن الله عملك. القصيدة توصفك كل حرف ما مكتوب منها، ولا وصل شاعر المطلعها. القصيدة الكاملة بوصفك يا ابو ابراهيم، لا مني ولا من غيري سامعها. اذا قلنا البخت والشارة والتعظيم على شخصك الناس تشيل مصطع، اذا قلنا البخت والشارة والتعظيم على شخصك الناس تشيل مصطعها، واذا قلنا الكرم دارت وجهها عليك، ونارك للي يضيفك حطب شادعها. غيرك لو زرع من قاع يجني المال، وانت القاع للقطاع زرعها. غيرك لو زرع من قاع يجني المال، وانت القاع للخطاب زارعها. صلوا على محمد وآل محمد. السيد محافظ واسط الدكتور محمد جميل المياحي، ببركة الصلاة على محمد وآل محمد.